بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين. هذا الفيديو سيكون الدرس الأول من دروس برنامج الأرقام، والذي سأحاول إن شاء الله أن يكون نبذة سريعة مدتها 5 دقائق أو أقل، من أجل أن لا يمل من الفيديو. بعد فتح صفحة جديدة ما يتلائم مع ما سيتم قصه، وهي لوحة إعلانية مقاسها متر في 80 سنت في الواي، نضغط 1000 ملي يعني متر، وهنا 800 يعني 80 سنتي. سأقوم بالتكبير الآن. نلاحظ هنا أن برنامج الأرقام يتكون من قسمين مهمين. هذا هو قسم التنفيذ، والذي سنعمل عليه الآن هو قسم التصميم. أولا نضغط على مربع، نقوم بتحديد المقاس المطلوب، ألا وهو 1000 للعرض و800 للارتفاع. وفي هذه الخانة نضع الراوند الخاص بأطراف اللوحة، وهو 25 حيث يتلائم. الآن نقوم بصنع الدوائر. يجب توضيح مقاس الدائرة في هذا المكان. في هذا الحالة أنا أقوم بتوضيح نصف قطر الدائرة. لاحظ هنا مقاسها هنا 24، وللتعبير فقط إي، أو هذا هو قطر الدائرة بالكامل 12. وافق، أوكي. الآن نقوم بتحديد مكان الدائرة. يجب توضيح هذا، الضغط على الركن والتحديد هنا بعد الدائرة 25 30 30 تأكيد وإغلاق. ولاحظ هنا أن الدائرة ليست في المكان المناسب. أقوم بالتعديل مرة أخرى. الركن 60 أوكي، تنفيذ إغلاق. عمل نسخ هنا للدائرة، ثم تظليلها مع المربع الخارجي. نضغط على ميرور فيكتور، انتقلت إلى هنا. الآن تعمل كنترول في أو لصق. الآن قم بنسخ الدائرتين، تظليل الكل العكس بهذا الخيار، لصق. الآن الدوائر في أماكن متماثلة. هذا المربع أو هذا الخيار معناه القرب أو التجميع، من أجل تجميع الدوائر كاملة. هذا هو. من هنا نكون قد أنهينا قسم التصميم، وهو الجزء الأول من الدرس. الآن التنفيذ. اضغط على تولبات، الآن اضغط على القص كما هو موضح. أولا التظليل، ثم تختار القص. حدد مقاس الماتريال أو المادة الذي سيتم قصها.
وهو 6 ملي. الآن نوع الريشة التي ستقوم بقص بها 3 ملي. من هنا تحدد نزول الريشة. يجب أن يكون هذا الرقم مماثلا للفينش ديب الذي وضعته السابق 6 ملي. هنا الماتريال مقاسها أيضا 6 ملي. هذه الخيارات عامة. الآن تضغط هنا، تضع اسم الأمر، أمر القص، ونقول أنه أمر القص. ناو، إغلاق. لاحظ هنا عند التكبير هذا الخط الأحمر الجديد وهو ما ستمر الريشة عبره. لاحظ هنا هذا هو. الآن تحفظ الملف. هذا الأمر النسي هو الشائع. سجل الأمر بالاسم الذي تريده. إغلاق. والآن للمحاكاة على الماكينة وكيف ستتم عملية القص، نضغط هذا ثم هذا، تشغيل. بدأت من هنا. لاحظ أنها بدأت بالتخريم، لأنها إذا قصت المربع لن تستطيع أن تخرم، ستتحرك المادة. والآن انتهينا من عملية التنظيف. لم يعد عليك سوى أخذ الملف إلى برنامج NC Studio أو إلى فلاش حسب نوعية الماكينة. لاحظ في هذا الملف المعلومات كاملة عن أمر القص الذي قمنا بإرساله. هنا كم ستقص الماكينة بالمتر هنا، وهنا الوقت بالدقيقة. وبهذا نكون قد أنهينا الدرس الأول من تعليم الأرقام، وشكرا.